السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني أخواتي في برنامجكم بالمغربية وحلقة جديدة على تي بي ام. أول حاجة أنني تشكر بزاف الناس اللي تواصلوا معايا سواء عبر الهاتف سواء عبر اليوتيوب سواء عبر الفيسبوك أو إيميل. تنشكركم بزاف حتى بكم نتوما هو أنني دابا هنا. شكرا لكم. غنشوفوا في هذه الحلقة لا ميثود تي بي ام وكيفاش تديروا ليها، علاش تركز وعلى الانديكاتور المهم فيها اللي هو تي ار اس. ولكن قبل ما هاني جيت اللي ما دارش اعجاب وما شاركش غنخرج ليه بالليل. اذا غنبداو في الدرس ديالنا. كنا شفنا في البلان، شفنا انتروداكسيون على لا مينتونونس اندستريال، هضرنا على لا ديفينيسيون، كنا شفنا لي فورم الانواع اللي عندنا ديال الصيانه، لا مينتونونس كوريكتيف بريفونتيف، هضرنا فيها مزيان وعرفنا فيها مجموعه من الاشياء وكيفاش خاصنا نخدموا سورتو على لاميليوراسيون ديال لا مينتونونس كوريكتيف. دزنا لي زوتي d'amélioration. شفنا البي دي سي ا، شفنا لي 5 ام، شفنا لا ميثود امديك، وشفنا الا بي سي و لوا دو باريتو كما هضرنا عليه سابقا. دابا غندوزو لا تي بي ام. لا تي بي ام غنشوفو كوم اوتي وغنشوف لانديكاتور، اسمحوا لي، وغنشوف لانديكاتور ديالو. بالنسبه لا تي بي ام، لا تي بي ام اشنا هي لا تي بي ام؟ ببساطه عندنا هنا ثلاثه ليتر، عندنا تي بي ام. تي تتعني توتال، وعندنا بي برودكتيف، وعندنا ام مينتونونس. يعني ان ببساطه ان هذا لوتي هذا يشمل ليا ثلاثه الحوايج. تيشمل ليا الصيانه اللي هي لا مينتونونس، يشمل ليا الانتاج اللي هو البرودكسيون، وقدروا نقولوا انها التوتال تتحيل لنا على لا كاليتي. لا كاليتي يعني تيشدنا ثلاثه الحوايج: برودكسيون، مينتونونس اي كاليتي. اذا في التي بي ام تنخدموا بزاف الانواع ديال لي زوتي. لي زوتي اللي تنخدموهم في التي بي ام سوا دي زوتي ديال لا كاليتي، سوا لي زوتي دو برودكسيون، سوا دي زوتي دو مينتونونس. عندنا بارمي لي زوتي عندنا سميد، سينجل مينوت اكسشينج اوف داي. هذه سي لي لا برودكسيون. اش معنيتها؟ معنيتها انه عندي جوج الانواع ديال لي زوبيراسيون اللي تنديرو. عندنا دي زوبيراسيون input و دي زوبيراسيون output. اش معنيتها input و output؟ input هما لي زوبيراسيون اللي تندير في لا برودكسيون، ولكن خاصني نوقف لا برودكسيون، خاصني نوقف لا ماشين باش نديرهم، بحال مثلا شونجمون دو سيري. اوتبوت شنو هما؟ لي زوبيراسيون اللي تنديرهم بلا ما نوقف لا برودكسيون. نقدر نديرهم بلا ما نوقف لا برودكسيون، بحال لو كونترول. يعني نقدر مثلا كونترولي بياس برودويت وراه عندي دي بياس قبل منهم يديروا لا تنتجوا ليا وتيتقادوا ليا في لا برودكسيون. اذا ليدي في سميد هو انني نترانسفورمي، نحول هاد لي زينبوت اون اوتبوت. يعني اي حاجه تدار بتوقف الانتاج خاصني نديرها بلا ما نوقف الانتاج. المهم ببساطه هذه هي سميد. عندنا لامديك هضرنا عليها، وهذا ان اوتي دو مينتونونس. كما قلت هذا ان اوتي دو مينتونونس. هذا اللوتي كنا شفنا تكنيكمون كيفاش خاصنا نخدموا به في الدرس اللي قبل، وحاولنا درنا فيه استفاضه، ومن الاحسن انكم تعاودوا تخدموا فيه وتخدموه في الخدمه ديالكم. من الحوايج اللي عندنا ثاني، عندنا لا كومونيكاسيون فيزويل. لا كومونيكاسيون فيزويل تدار باش نهضر بلي بوست. باش مثلا عندنا كاين باغمي الميثود ميثود كامبان. هاد الميثود كامبان هي تنديرو دي زيتيكات في واحد البوست. يعني عندنا بوست 1 باغ اكزومبل، وباش يعطي لا بياس للبوست 2 خاصو يعطي لا بياس معها واحد ليتيكات. هي اللي شفنا حنا بياس ايتيكات. البوست 2 اش تيدير؟ تيشد هاد ليتيكات هادي يحطها عنده في البوست. تعاود البوست 1 تيصيفط ليه البياس الثانيه، تياخذ ليتيكات الثانيه، ليتيكات الثالثه، ليتيكات الرابعه، ليتيكات الخامسه، انسي دو سويت. فاش تيصيفط البوست 2 البياس البوست 3 تيصيفط معها ليتيكات ديالها، يعني تيبدا يعمر ويخوي. ولكن فاش يبداو يعمروا لي زيتيكات، ايتيكات 1، ايتيكات 2، ايتيكات 3، ايتيكات 4، تعرف بان كاين ان غولو في البوست 2، كاين عندي مبلوكي القضيه
ما خداماش ليا قضيه في البوست 2. اذا هنا خاصني ندير لانترفونسيون. اذا اش درت سي لا كومونيكاسيون فيزوال، اعتمدت على واحد لوتي، اعتمدت على واحد الميثود، عملت واحد الطريقه ديال الخدمه باش ندير لا كومونيكاسيون فيزوال. بار لي ميثود اللي كاين عندنا ميثود اس بي سي. ميثود اس بي سي سي ميثود دو كونترول. اش هاد ميثود اس بي سي؟ تنحسب انا ليميت دو كونترول وتنحسب ليميت دو سورفيونس. ليميت مثلا عندي انا ديامتر 20، الديامتر 20 في هاد ديامتر 20 في واحد السيلندر. هاد الديامتر 20 تيكون عنده ليميت سوبيريور وليميت انفيريور. ليميت انفيريور مثلا هو 20.5 وليميت سوبيريور 19.5. اذا هاد لي دو ليميت ما خاصنيش نفوتهم، ولكن قبل ما نوصل ليهم تندير واحد ليميت سورفيونس ديال الخطر. راني قربت الخطر. هاد ليميت سورفيونس مثلا هي 12.3 باردون هي 20.3 و 19.7، يعني قبل ما نوصل 19.5 وقبل ما نوصل 20.5. هذا هو الميثود اس بي سي. وتندير دي كارت دو كونترول وتنبدا نتبع مثلا هذوك الديامتر لا موين ديال الديامتر اللي خرج ليا، ونتبع لي زوتر ليميت ونشوف كيفاش غاديه ليا الخدمه باش ما نطيحش مشكل. الوغ هنا خاصني نركز على هذه القضيه، انني خاص لي بيس ديالي يكونوا ضمن هذا النطاق ديال كونترول نيميرو 1 اي كونترول نيميرو 2. بارمي لي ميثود اللي تنخدموهم ثاني عندنا الميثود لا فاموز ميثود، يعني من اشهر لي ميثود تستعملوا من 5 اس. لي 5 اس ببساطه هما كاينين، هما خمسه الحوايج خاصني نديرهم. اول حاجه خاصني نرتب، ثاني حاجه خاصني نيطويي، ثالث حاجه خاصني نحيد اي حاجه ما محتاجهاش. هاد ثلاثه الحوايج فاش نديرهم النهار الاول خاصني نعاود نديرهم النهار الثاني، النهار الثالث، النهار الرابع، يعني نخليهم يلفو لي غاردي. خاصني ندير لهم المانتيان ديالهم. هذه هي السانكيام، هذه باردون هي الكاتريام اس، هي رابع اس عندي. يعني انني هاد الثلاثه الاولين انني رتبت ونيطويت وحيدت الحاجه اللي ما باغيش، خاصني نحافظ عليهم. فاش نحافظ عليهم خاصني نحسس الناس الاخرين باهميه هاد الحوايج اللي درت، وهذه هي 5 اس. يعني هادو هما لي 5 اس ببساطه تنديرهم في لي بوست ترافاي وتنحاولوا نخدموا بهم. مي هاد تي بي ام مرتكزه على ثلاثه الحوايج اللي مهمين. كاين مرتكزه ليا على لورغانيزاسيون، يعني كيفاش خاصني نرتب الخدمه ديالي، بحال فاش نقولوا مثلا لي 5 اس. لي 5 اس سي ميثود دورغانيزاسيون communication visuelle, c'est une politique d'organisation, ainsi de suite. وعندنا تي بي ام. تي بي ام ثاني من غير لورغانيزاسيون عندنا التكنيك، تو سكي تكنيك. حيت فاش نقول مثلا سميد، يعني خاصنا الناس التكنيك هما اللي غيعرفوا كيفاش نبدلوه، هما يعطونا دي سوليوشن، شي يعني يعطونا حلول اننا باش نبدلوا من الحاجه من الانبوت اللي هضرت عليه قبل الاوت بوت. ولكن تيبقى الفاكتور اللي هو اللي مشكل كبير في تي بي ام هو الفاكتور هيومان، يعني الكومبورتمون ديال البيرسونيل كيفاش غيدير. وهذا الكومبورتمون البيرسونيل هو اللي تيخلي المده ترتفع ديال التي بي ام. يعني ما يمكنش ندير الامبلونطاسيون ديالها، ما يمكنش انا باش ندخل للسيرفيس نبقاو معلقين ادرنا تي بي ام ادرنا تي بي ام. تي بي ام هو كيفاش الناس تيحافظوا على هاد التي بي ام وكيفاش يخدموا بها، واش فريمون تخدموا بها مزيان وغاديين بها مزيان، ولا لا غير دايرينها بالنسبه للديكور كوم اننا راحنا دايرين تي بي ام يعني بوغ لا فورم. داكور. هذه بشكل عام هذه هي التي بي ام توتال بروجيكتيف مينتينونس. تنخدموا بلي زوتي ديال مينتينون ديال برودكسيون ديال كاليتي، وتتبازا ليا على لورغانيزاسيون تكنيك. وخاصني نخدم على الفاكتور هيومان مزيان، فاكتور هيومان باردون مزيان نخدم عليه مزيان، حيت هو اللي غنلقى فيه مشكل في الاخر. يعني خاصني نعرف كيفاش ندير لاكومبانيومون ديال الخدامه، خاصني كيفاش نمشي معاهم في الخدمه، نعرف اش يديروا، نعرف كيفاش يفكروا، نعرف كيفاش ندير، ونوقف على الخدمه ديالي. ماشي نصيفط مثلا انا جون مينتونس نقول ليه وقاد لي حتى البوست طرافاي ديالك، راه غير قاد البوست طرافاي ديالو، غدا تلقى واحد الغولمون مليوح هنا، غتلقى واحد دي غونديل مليوحين هنا، غتلقى دي بولي ولا هذا مليوحين هنا. الوغ هنا خاصني نحاول نتبع وندير لاكومبانيومون ديال لاجون دو مينتونس. اذا بعد تي بي ام خاصنا نهضروا على شويه على لا مينتونس، يعني كيفاش نديروا لانترفونسيون ديالنا كوريكتيف. عندنا غالبا لو طون توتال اللي تيكون عندنا تنقسم لجوج، يا اما طون نون روكي ما خدامش ليا، يا اما طون روكي. الطون روكي هو المهم عندي، هذا هو اللي تنخدم فيه. تنقولوا عندنا 8 السوايع ديال الخدمه. داكوغ. هاد الطون روكي عندنا سوا لو طون افيكتيف دو ديسپونيبيليتي، يعني هذه لا ماشين ديسپونيبل، هذه ماشي مشكل عندنا في المينتونونس سي بون. ولكن المشكل فاش ندخل في لانكاباسيتي، يعني ان الماشين ما خداماش. فاش تكون لا ماشين ما خداماش هنا عندي جوج حوايج. واش لي كوز اكستيريور، يعني ماشي داخله عندي لا مينتونونس، ماشي انا اللي داير اللي موقف الخدمه، لا سي من برا، سي ما تقطع الضوء على لا ستركتور ديالي، تقطع الماء، بقى ان بروبليم يعني اكستيريور اللي ما عندي ما ندير فيه انا. وعندنا الطون دا ديسپونيبيليتي. لو طون دا ديسپونيبيليتي هو اللي داخله ما دخلش فيه لي كوز اكستيريور، ولكن تيبقاو كاين عندي سوا
لا مينتونس بريفونتيف يعني تكون انا عالم ديجا بلا غنوقف لا ماشين الوغ سي داخله في تو سكي بروغرامي. وعندنا بور كونترانت اكسبلوطاسيون مثلا كاين شي اكسبلوطاسيون ولا كاين شي حاجه الوغ واقفه الخدمه ما داخلاش عندي مينتونونس، ولكن مينتونونس هي فاش يوقع عندي ديفايونس. هذا هو المشكل اللي عندي فاش يوقع عندي ديفايونس. عندي 4 لي طون 4 طون 4 الاوقات خاصني نميتريزيهم، خاصني نعرفهم حتى هما باش نقاد الخدمه ديالي، هما باش غندير لي زاميليوراسيون. عندنا لو طون دو نون ديتيكسيون دو لا ديفايونس يعني ان هو مشى لاجون دو مينتونونس ولكن ما عرفتش اش كاين، ولا مثلا لوباراتور اللي كاين تما ها وقفات لي لا ماشين ولكن باقي ما عرفتش اش كاين. هذا تسموه لو نون ديتيكسيون دو لا ديفايونس. موراها عندنا لو طون دابيل ا لا مينتونونس يعني فاش نديروا دوموند دانترفونسيون تنقولوا الناس ديال مينتونونس عافاكم اجي ديروا لنا لانترفونسيون عندنا. وعندنا عاد باش لو طون دانديسبونيبيليتي بور لا مينتونونس كوليكتيف يعني يلاه هنا تيدير الخدمه لاجون دو مينتونونس هو عرف المشكل جات دوموند دانترفونسيون مشى داكور بدا الخدمه. فاش بدا الخدمه كاين ثاني دو شوز، سوا تيخدم اون طون بلان يعني خدام في لو طون دو بريباراسيون، ولكن يقدر مثلا يحتاج شي ساروت ولا شي اوتي ولا شي حاجه اللي ما كانش دايرها هو اون شارج يعني ما خيدهاش هو كاع في بالو. الوغ اش غيدير خاصو يمشي يجيبها. هذا تندخلوها في الطون انكس دو مينتونونس كوليكتيف يعني تو سكي ادمينستراتيف تو سكي لوجيستيك تو سكي تكنيك تو سكي بريباراسيون دو طرافاي. داكوغ. وفاش تتسالي الخدمه كاين عندنا لو طون دو ريميز اون كونديسيون يعني خاصني نخدم لا ماشين فاجئه تنخدمها راه ماشي تنبدا لا برودكسيون تمثل نقدر 5 دقائق 2 دقائق نص ساعه ساعه على حساب لا ماشين على حساب كيفاش خاصها تدور في يعني خاصها واحد اون مارش افيد خاصها تخدم في الخوا عاد باش دير لا برودكسيون ديالها. هذه لا ديكومبوزيسيون دو طون ديالنا. هذه لا ديكومبوزيسيون ديال طون مينتونونس يعني فاش نقول طون دي بان راه داخل فيها هادشي كامل اللي درت ليه هنا لو سويفي، هادشي كامل في الطون دي بان. داكوغ. خاصني نعرف كيفاش ندير لا ديكومبوزيسيون ديالي كما قلت حتى في هاد لا ديكومبوزيسيون هادي في هاد لي 4 طون هاد الاربع 4 طون اللي عندي هنا هما فاش ندير لاميليوراسيون فاش نلقى انا عندي ان بروبليم دو مينتونونس خاصني هنا ندير لانترفونسيون ديالي ونمينيميزي لو طون دو نون ديتيكسيون ولا لو طون دو لا مينتونونس ولا لو طون دابيل لا مينتونونس انسي دو سويت. خاصني نعرف كيف ندير لوبتيميزاسيون دو طون هنا. اذا اذا فلا تي بي ام دابا ملي شفنا لا ديكومبوزيسيون دو طون غنعاودوا نهضروا على لي طون الكبار. عندنا هو لو طون دوفيرتور طون روكي. عندنا هاد طون روكي ولا نخدموا كما قلنا يا اما 8 سوايع انسي دو سويت انسي دو سويت. عندنا لي بيرت داغي دو مينتونونس هنا فين عندي المشكل ديال لي بان يعني غنقصها وغيولي عندي لو طون بروت دو فونكسيونمون تنسموه تي بي اف لو طون بروت دو فونكسيونمون ماشي هنا ما قصدتش طون دو بون فونكسيونمون اللي تنحسبوا به ام تي بي اف وتنحسبوا به لي زانديكاتور اللي غنشوفوا ان شاء الله من بعد. هاد لو طون دو بروت دو فونكسيونمون تنحيدوا منه ثاني لي طون دو برودكتيفيتي لي بيرت دو برودكتيفيتي وتلقاو لو طون نيت دو فونكسيونمون غنشوفوا حنا لي ديفيرونت بيرت من بعد. وعاد باش هاد لو طون نيت دو فونكسيونمون مثلا تعطيني واحد مثلا 300 بيس. هاد 300 بيس بيان سور ما تكونش كامله كونفورم تيكونوا واحد 5 نون كونفورم واحد 6 واحد 7 يعني هاد 5 و6 7 ولا 8 ولا 10 لي بياس لي نون كونفورم خدوا الوقت من لا برودكسيون كل ساعه كل بياس راه صبنا حنا في واحد دقيقه ولا 2 دقائق 3 دقائق. الوغ خاصنا نقصوهم من لو طون نيت دو فونكسيونمون احنا نقصناهم باش نلقاو لو طون اوتيل اللي هو الاخر. وهذا تعطينا ثلاثه النسب. هاد ثلاثه النسب هما اللي تنحسبوا بهم لو تي ار اس لو طون دو روندمون سينتيتيك لو طو دو روندمون سينتيتيك اللي هو هذا هو لانديكاتور دو تي بي ام. هاد لو طو تي ار اس عندنا تنقسم ليا ثلاثه لي طو لو طو بروت دو فونكسيونمون لو طو نيت دو فونكسيونمون و لو طو دو كاليتي. حنا غنشوفوهم دابا كل واحد غنشوفوهم من بعد كل واحد كيفاش تحسب كيتحسب من بعد انا نشوفوا بعدا لي تيب دو بيرت. لي تيب دو بيرت اللي كاين بزاف الانواع ديال لي تيب دو بيرت. سمحوا لي حتى تنزرب حتى باش ما يوقعش ما يكونش لو طون ديال الفيديو طويل بزاف. اذا عندنا شنو هما لي بيرت اللي كاينين بشكل عام. عندنا لي ديفو كما قلت ديال البرودكسيون ولا هذا ولا ديال الكاليتي. عندنا لي شونجمون دو سيري تيكونوا تما دي بيرت دو برودكسيون لي برودكسيون. عندنا دي بان هادو هما اهم هذا هو البيت نوار عند المينتونونس. عندنا المارش افيد يعني هذه هي البرودكسيون فاش يلاه تدور لا ماشين باش تخدم. لي سو فيتاس فاش كان دي بروبليم دو بارازيت الكتريسيتي ولا شي حاجه ولا هذا يعني تولي عندي لا ماشين ما تخدمش كما باغي انا ما تعطيش تيل كادونس اللي باغي انا. هذا الشيء علاش غنشوفوا من بعد كاين كادونس ريال وكاين كادونس تيوريك. كاين عندنا لي ميكرو زاغي مثلا فاش يكون عندي شي اوبيراسيون مثلا تنقسم بها مثلا جو دي نابورت كوا الزبده داكور فاش ينزل عندي الكوطو يعني السكين تيوقف واحد الوقت عاد باش يطلع هذاك تيسمى ميكرو زاغي هذاك وقف فيه الخدمه. عندنا لي رالونتيسمون بحال شكل لي سوز فيتاس يعني تيوقع لنا ان بروبليم دو رالونتيسمون او نيفو ديال لي باغ اكزومبل لي موتور الكتريك ولا هذا.
عندنا لي شونجمون سيري و ريغلاج، يعني فاش ندير ريغلاج في الاول بيان سور راه الماشين راه واقفه، راه داخل في الطون دو روكي، يعني فاش ندخل انا مع 8 وتندير ريغلاج ربع ساعه راه ديت من لا برودكسيون. اي عندنا دي بيرت او ديماراج في الاول مثلا، يلاه انا غنلونسي السيري، بقدر في الاول يوقع لي ان بروبليم ديال الكاليتي، ما تخرجش لي بياس بكاليتي. مثلا الناس اللي تيخدموا لي بياس اون بلاستيك وهذا وتعرفين هذه القضيه، انه في الاول توقع ان بروبليم، يعني تكون بريسيون ولا تكون تمبيراتور ولا شي حاجه ما ريغلاش، تعطينا دي بياس نون كونفورم، وهذا تكون دي بيرت او نيفو دو ديماراج. وعندنا دي زوتر بيرت، هادو بشكل عام هادو هما لي بيرت ا ميزوري بور ان ايكيبمون. اذا تنجيو دابا لي 3 طو. هاد طو 1 هو لو طو بروت دو فونكسيونمون. هاد لو طون بروت دو فونكسيونمون كيما قلنا هو لو طون روكي، تنقص منه لي طون داغي يعني لي بان اللي عندي وهذا، وتنقسمو على لو طون روكي. فاش غندير هذا ناقص هذا، بيان سور غيعطينا لو طون بروت دو فونكسيونمون على الطون روكي ببساطه. عندنا طو 2 هو الطون نيت دو فونكسيونمون، وهنا ردوا معايا البال، هاد لو طو تنقسموه لجوج، تنقسموه لو طو دو مارش بيرفورمونت يعني هي لا بيرفورمانس ماشين، وعندنا لو طو دالور هو لالور ديال هاد البيرفورمانس. اذا اش يساوي ليا كل واحد فيهم؟ كل واحد فيهم تيساوي ليا لو طون دو سيكل ريال، هذا هو لو طون دو سيكل ريال هذا هضرنا عليه. يعني كيما انا باغي في شاك مينوت نصوب اون بياس، ولكن انا في شاك مينوت ونص تنصوب اون بياس، اذا هذاك شاك مينوت كل دقيقه خاصني نصوب بياسه، هذا سي تيوريك. ولكن انا فاش نجي نخدم كل دقيقه ونص عاد باش نصوب بياسه، هذا سي ريال. هذاك الشيء علاش درنا الطون دو سيكل ريال، غنضربوها في لا كونتيتي برودويت شحال نتجت، وتنقسموا على الطون بروت دو فونكسيونمون اللي هضرنا عليه هنا، وهذا تنسموه لو طو دو مارش بيرفورمانت. وعاد باش لو طو دالور تنشدو لو طون دو سيكل تيوريك وتنقسموه لو طون دو سيكل ريال، يعني تنشوفوا شحال درنا بارابور للتيوريك. علاش درنا التيوريك فوق وتحت غيال؟ حيت التيوريك غالبا تيكون صغر من الغيال. داكوغ اللي شدينا اختزلنا لو طون دو سيكل ريال مع الغيال، تتبقى لي هاد العلاقه هي لا كونتيتي برودويت فوا لو طون دو سيكل تيوريك على لو طون بروت فونكسيونمون، وهاد كونتيتي برودويك فوا لو طون دو سيكل تيوريك راه هي لو طون نيت دو فونكسيونمون. هذه راه هي لو طون نيت دو فونكسيونمون. داكوغ هذا هو طو 2 لو طون نيت دو فونكسيونمون. عندنا لو طو دو كاليتي، ببساطه هما لي بياس اللي نتجت ناقص لي بياس اللي ماشي مزيانين لي نون كونفورم على لي بياس اللي نتجت. داكوغ هادو هما ثلاثه لي طو اللي عندنا. غندوزو لواحد التمرين، واحد التبسيط باش نشوفوا كيفاش تجي تحسب. هنا عندنا واحد ليكزومبل، ان عندي شركه خدامه في تخدم 8 سوايع في طون روكي يعني 480 دقيقه، وعنده لو طون بروت فونكسيونمون ديال واحد، مثلا حنا خدنا واحد الاسبوع لقينا ان هي 403 مينوت. هاد 403 مينوت حيدنا منها 7 يعني هاد 480 حيدنا منها 77 مينوت داغي نون بروغرامي يعني لي بان وهذا سميتو داكشي اللي ماشي بروغرامي عندنا طحنا في 403. تيوريكمون ما غينتج انا كل 0.6 مينوت اون بياس، ولكن غيالمون تنتج انا كل 0.8 اون بياس. نتجنا 395 وعندنا 8 لي بياس ديفيكتيوز. اذا اش خاصني ندير؟ خاصني نحسب هنا لي 3 طو، طو 1 بالنسبه للبروت، طو 2 بالنسبه للنيت، والطو 3 بالنسبه للكاليتي. وباش نلقاو تي ار اس خاصني ندير لا مولتيبليكاسيون الضرب ديال هادشي كامل باش نلقاوه. وبيان سور طو 2 عندنا جوج، عندنا باش نشوف لا بيرفورمانس كي دايره وخاصنا لالور. داكوغ هادشي اللي كاين. ندوزو للحساب. عندنا لو طون بروت دو فونكسيونمون. لو طون بروت دو فونكسيونمون كيما قلت هو طون طون دو بروت دو فونكسيونمون تي بي اف على لو طون دوفرتور ولا لو طون روكي اللي هو 480 خلينا هي 84%. فاش جينا لو طون نيت دو فونكسيونمون حسبنا دو طو يعني نسبه طو دالور اي طو دو مارش بيرفورمونت. طو دالور درنا تيوريك باردون ريال على التيوريك لقينا 75%، وطو دو مارش بيرفورمونت شدينا 0.8 ضربناها في لا كونتيتي برودويت وقسمناها على الطون بروت دو فونكسيونمون. لو طون الوقت بروت دو فونكسيونمون لقينا 78%. اللي بغينا نحسبوا لو طون دو فونكسيونمون كامل غنشدوا 0.75 غنضربها في 0.78 وتعطينا 0.59. يعني عندي الطون الاول دو فونكسيونمون 0.84 هي 84%، الثاني عندي 0.59 والثالث هي لا كونتيتي برودويت اللي هو كاليتي على ناقص 8 لي ديفيكتيوز على 395 لقينا هي 98%. شدينا 98% وشدينا هاد 59% وشدينا 84% وضربناهم في بعضياتهم باش نلقاو تي ار اس اللي هو 48.5%. وهنا عندي مشكل. اذا غنعطي دابا اكزومبل ديال كيفاش اشنو واقع. هذا نحاول نحل التحليل ديالي لهادشي اللي واقع. اذا
ماشي التحليل ديالي، التحليل زعما ديال الشركه اللي داروا هذا، شدوا جروب دو تي بي ام وعطاوهم قالوا لهم راه كاين هذا البروبليم عندنا في تي ار اس، حاولوا تلقاو لنا اشنا هو المشكل اللي كاين. فاش جاو المشكل اش لقاو يعني في الانتربريتاسيون اللي داروا، جاو اول حاجه داروا لاناليز دو طون دو فونكسيونمون اللي هو 0.84. لو طون قال لك هنا لو طون بيان سور ني با بون، ما مزيانش. قال لك ليستوريك اش عطات ان 97% كاين لي زاري بروبر و86% دوطخ زاري. هادو كما قلنا الناس ليكيب اللي درنا ديال مينتونونس هو اللي عطاني هادي، يعني 97% سون دي زاري بروبر و86% دوطخ زاري. هادشي اللي هاد سميتو هاد لي دوز زاري، يعني عندنا لا ديسپونيبيليتي انترانسيك دو ليكيبمون ني با remettre en cause. alors ما عنديش مشكل 97%، مي لاميليوراسيون devra porter sur le changement d'outil par exemple. حتى الدوخ داغي انا عندي ماشي ميتريزي، ما عارفش اش كاين فيها، بوتيتر كو شونجمون داغي، بوتيتر شي حاجه اخرى. خاصنا الناس ديال لو جروب ديال تي بي ام يحاول يلقى لنا اشنا هو المشكل هنا. بين قوسين لو جروب تي بي ام خاص ولا بده يكون في الناس ديال مينتونونس، الناس ديال برودكسيون، الناس ديال كاليتي، ما يمكنش يكون غير سيرفيس واحد اللي خدام، خاصنا ولا بده 3 سيرفيس خدامين، ميم الناس ديال الميثود، ميم الناس ديال ليتود اللي كانوا عندنا دي بيرو ديتود، يعني خاص يكون فيها كاع الناس اللي ديال لاندستريال، يكون جروب بويسون تكنيكمون او نيفو دورغانيزاسيون، ويكون خدام وفيغ ميزور فين ما كاين ان بروبليم يلقى ليه دي سوليوشن. يعني ديما نخدموا ديك البي دي سي اللي كنا قلنا، يعني في الدرس ديال البي دي سي هذيك البي دي سي اللي ديما تبقى خدامه بور لاميليوراسيون كونتينيو. بارمي هادشي اللي تيخدم اللي تدور ليا بي دي سي هو الجروب دو تي بي ام. عندنا لاناليز دو تو نيت فونكسيونمون. هنا فين عندي مشكل بيان سور 0.59. بيان سور هنا قال لك راه تري موفي، يعني هنا فين خاص نديرو لاكس دو داميليوراسيون. الوغ داروا دياغنوستيك لقاو 98% ديال لي ميكرو زاري. الوغ il faut identifier et réduire هاد لي ميكرو زاري. خاصنا نعرفوا هاد لي ميكرو زاري فينا هما، وخاصنا نديروا انترفونسيون عليهم، خاصنا نلقاو دي سوليوشن باش نقلوهم. دو بلوس لو طو دالور موين عندنا 75%، داكوغ دونك اوغمونتي. خاصني نطلع لو طو دالور. باش نطلع لو طو دالور خاصني نشد لو طون دو سيكل غيال، نقربوا قد ما قدرت للطون سيكل تيوريك. يعني ديك 0. انا بغيت بياس في كل 0.6 ولا تنديرها في كل 0.8، خاصني نحاول ندير البياس قريب من هذيك 0.6، نحاول نقرب الكادونس تيوريك. وبيان سور بالنسبه للكاليتي ما فيهاش ان بروبليم 0.98. هنا تيبقى على حساب السوسيتي ديالاش والاكتيفيتي ديالها. بيان سور كاين دي زاكتيفيتي اللي ما خاص تكون عندنا زيرو ديفو، يعني 100% دو كاليتي. كاينين دي زاكتيفيتي اللي ماشي مشكل، كاين شي انشطه ديال التجاريه ولا انشطه انتاجيه اللي ماشي مشكل واخا تكون فيهم كاليتي كبيره. هنا تيبقى كما قلت على حساب السوسيتي وكيفاش تخدم. اذا ببساطه هنا حاولت نهضر لكم على التي بي ام باختصار، نعطيكم اهم الحوايج فيها، علاش تعتمد، واهم انديكاتور عندنا هو التي ار اس. ما بغيتش ندخل في التعقيدات الاخرى، ما بغيتش نشعب بزاف، انا بغيتكم تعرفوا ديريكتوم ها هو التي ار اس، هو ايش ممكن ندير به. اذا هنا الفيديو اخواني اخواتي انتهى. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا فيه، انكم عرفتوا اشنو هما التحديات اللي تتواجه تي بي ام وكيفاش نقدروا نسيروا ندبروا بها سيرفيس مانتونونس ولا سيرفيس اندستريال بشكل عام. ميم عرفنا التي ار اس وعرفنا كيفاش نقدروا نحسبوه. تنتمنى ان يكون هادشي عند حسن الظن ديالكم. اي سؤال ولا اي حاجه حطوها في الكومونتير تحت وانا تنوعدكم انني غنجاوبها. حاجه اللي نقدر ولا الحاجه اللي نقول لكم انكم تحاولوا تدعموا بجيم، بارطاجي، وانكم تشاركوا في القناه، واللي مشارك في القناه يحاول يفعل زر الاشعارات اللي هو داك الجرس اللي غتلقاو وحده ابوني. ترقبوا الفيديو القادم ونشوف. سلام.